السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا درس ديال الجينيراليتي سور لي فونكسيون، عموميات حول الدوال. هذا الدرس مهم بزاف حيت غنشوفوا واش غا في السانكيام غيبقى تابعنا ان شاء الله السيزيام والباك. غير اهم حاجه في السيزيام كنشوفوا كاع لي نونسيون دو باز اللي ما غاديش يتعاودوا لنا في الاعوام الجايه، يعني واخا نعاودوا نقراو هذا الدرس ما غاديش يتعاودوا. اول حاجه قبل نعاودوا نذكروا شنو هي اون فونكسيون. بالنسبه لي انا اون فونكسيون نقدر نمثلها باغ اون ماشين. هذه هي لا فونكسيون، هي عباره على شي ماشين. هاد لا ماشين شنو كنعطيها؟ كنعطيها انا واحد لو نومبر اللي هو اكس. اكس نسميوه متغير او لا فاريابل. انا هاد الماشين ديالي اش كنعطيها هاد الفاريابل اكس. اشنو كدير به؟ هي كتخرج لي التصويره ديالو، ليماج ديالو اللي كنكتبوها على شكل اف دو اكس، يعني التصويره ديال اكس، ليماج صورة اكس، او لا كنسميوها ليماج دو اكس بالعربيه، صورة اكس. سي بون. ناخذ واحد المثال. بعدا الكتابات ديال لي فونكسيون كاينين بزاف. حنا هاد العام ان شاء الله غادي نشوفوا 3 ديال الانواع ديال لي فونكسيون، والاعوام الجايه ان شاء الله غادي نزيدو نشوفوا دوطخ تيرم اخرين ودوطخ فورم لي فونكسيون. ناخذ مثال ديال اون سامبل فونكسيون. مثلا عندي اف دو اكس ايكال 2 اكس بلس 5، ياك؟ انا غنعطيك مثلا واحد لو نومبر، مثلا غنقول لك كالكولي ليماج دو 3، يعني غتحسب لي التصويره ديال 3. هذه هي ديك لا ماشين اللي كنهضروا عليها. هاد لا ماشين شنو نعطيها انا 3، وهي اش غتخرج لي التصويره ديال 3. فاش كنجي غندير اف بلاص ما غنكتب اكس اش غنكتب 3، حيت الفاريابل هنا شكون هي 3 égale à 2 fois ما نكتبش x نكتب هي 3 plus 5. 3 fois 2 c'est 6 plus 5 c'est 11. Donc l'image de 3 est 11. الصورة ديال 3 11 هي 11. اكيد هاد لي نومبر اللي كنعطيو حنا تصاورهم باش تحسبهم ليا الداله خاص ديجا يكونوا كينتميو لهاد الداله. هادشي حنا غنشوفوه من بعد. المهم حيت 3 انا عارفه ديجا كينتمي لهاد الداله فقدرت نحسب الصور ديالو. احنا ندوزو لواحد لابارتي اللي غادي نبقاو حنا نحدو شنو هما لي فاريابل اللي ممكن نحسبوا لهم الصور ديالهم وشنو هما لي فاريابل اللي ما ممكنش نحسبوا لهم عفوا الصور ديالهم. الا بغينا نديروا واحد لا بتيت ديفينيسيون على ليماج على لي فونكسيون شنو هي. Une fonction est un procédé qui a un nombre. واحد البروسيدي اللي كنعطيوه واحد لو نومبر x. هو ضروري هاد لو نومبر x واحد الحاجه مهمه يكون كينتمي appartenant. حنا هادشي غنشرحو اكثر. appartenant à un ensemble D. من بعد غادي نرجعوا لهاد l'ensemble D associé un nombre Y. هاد لو نومبر Y شكون هو؟ راه هو ليماج ديال x. كيفاش كتكتب لا فونكسيون؟ سوا تنديرو انه الاف دو x كتساوي لنا الاي. يعني شنو الكتابات اللي ممكن تلقاو؟ زعما كاين الصوره ديال اكس راه هي y، مثلا اف 5 راه هي y، اولا ممكن ندير بحال هكا بحال اف دو بوين اكس مثلا هنا هو 3 غنحط 3 وغندير بحال هكا فلاش وغادي ندير y. هادو غير كتابات. اولا كندير اكس كيعطيني y الصوره ديالته زعما هي y بواحد لا فونكسيون اف. بحال دابا انا هنا شنو استعملت؟ درت اف دو 3 كتساوي 11. اختاريت هاد الكتابه هي الاعتياديه. ما هاد الكتابات قليل غير زعما الا شفتهم باش تفهم زعما راه كيقصدوا بها غير هادي. بحال دابا هاد الكتابه زعما راه بحال غندير اف نخدموا بهاد لا فونكسيون اللي هنايا. اكس شكون هو 3 والاي شحال هي 11. دونك كنكتبها بهذا الاخر. اولا ممكن ندير اف ديال 3 كتساوي ليا 11. اولا الا درت بهاد الكتابه غندير 3 تصويرتها هي 11
بلا فونكسيون اف. صافي. المهم هذه هي لابارتي الاولى اللي كان شفنا فيها شناهي لي فونكسيون. دابا غندوزو للبارتي الثانيه. قبل ما ندوزو لا دوزيام بارتي واحد الحاجه اخرى. هنايا ملي قلت لكم ليماج دو 3 و 11 ممكن نكتبوا هذه الكتابه اولا ممكن اون دي كو نقولوا ان اون دي كو 11 اي l'image de x. الا كانت 11 l'image de x شنو كتمثل 3 بالنسبه ل 11؟ حيت دابا عرفنا 11 شنو كتمثل بالنسبه ل 3 هي التصويره ديال 3، ولكن 3 بالنسبه ل 11 شنو كتعني؟ غنكتبها هنايا 3 اي لونتيسيدون السابق لونتيسيدون دو شنو عندي هنا ما نديرش اكس هنا 3 l'antécédent de 11 par la fonction بالنسبه للداله شو سميت لا فونكسيون ديالنا اف. تانا ممكن نزيدو par la fonction f. سي بون. دابا غادي نشوفو في لا دوزيام بارتي لي زيكزامبل ديال لي فونكسيون اللي كاينين اللي غادي نشوفو هاد العام. بعدا لي فونكسيون تعرفوا فيهم بزاف ديال الانواع. نتوما اللي كتقراو هما لي فونكسيون نيميريك. لي فونكسيون نيميريك كيكونوا عباره على دي زيكسبرسيون ماتيماتيك. الانواع ديال لي فونكسيون اللي كاينين كاين الاول حاجه بحال دابا ملي غتكون عندنا اف دو اكس ايغالا ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. هذه اش كتسمى اون فونكسيون بولينوم داله حدوديه. فين نكتب في الفرنسيه هنا ندير une fonction polynôme هي دالة حدودية. بحال دابا مثلا f de x تكون 3x à la puissance 2 plus x moins 5. ممكن شي حاجة تكون ناقصة، ممكن تكون 3x كاري moins 5، ممكن تكون x moins 5. المهم تكون على هاد الشكل وصافي. النوع الثاني une fonction rationnelle يعني دالة جذرية. الدالة الجذرية هما اللي تيكونوا بحال على هذا الشكل f de x égale ax plus b sur cx plus d. ضروري يكون عندي واحد المتغير الفوق ويكون عندي واحد المتغير لتحت، ولا او موان الفوق ولا لتحت. ax plus b cx plus d هذه شنو قلنا سميتها une fonction rationnelle يعني دالة جذرية une fonction rationnelle. Par exemple, عندي f de x égale مثلا 3x plus 5 ou sur مثلا x moins 7 6 عفوا. نشوفوا النوع الثالث اللي هي une fonction racine دالة لا جذرية. une fonction racine اللي كتكون فيها ضروري الجذر. مثلا الرacine de x plus ax plus c ولا بيان المهم يكون فيها ضروري الجذر. هذه une fonction racine دالة لا جذرية. كاينين حاجات اخرين ممكن تلقاو بالنسبه ل une fonction rationnelle عندها سميه اخرى اللي هي اوموغرافيك. يعني ممكن نلقاو راسيونيل ممكن تلقاو اوموغرافيك هاي السميات صافي. وكان او اخر حاجه هي الفونكسيون سيركولير. لي فونكسيون سيركولير هما الدوال اللي غنلقاو فيهم السينوس والكوسينوس. راه هما هادو باقيين ما غاديش نخدموا بهم دابا. الدوال اللي فيهم السينوس والكوسينوس تيتسموا une fonction circulaire. une fonction circulaire. مثلا f de x تكون كتساوي لنا مثلا sinus de x plus cosinus x sur tangente de x. بالنسبه لهاد لي فونكسيون سيركولير حتى هي عندها سميه اخرى، سواء تنقولوا سيركولير سواء تنقولوا تريغونوميتريك. تريغونوميتريك ميتريك. سي بون.
هادو هما الانواع ديال لي فونكسيون اللي ان شاء الله نتوما غتشوفوا هاد العام. غندير واحد بتيت اكزامبل ياك اللي نحاولوا نشوفوا فيه شي فونكسيون ونخدموا ليها ليماج ديالها ولا لونتيسيدون ديالها. اكزرسيس عندنا مثلا غناخذ واحد لا فونكسيون f de x égale 3 x à la puissance de moins 1. La première question, on va calculer l'image de 1 et racine de 3 par f. Ou la deuxième question, on va déterminer. هنا كيعطيوك العكس في السؤال الثاني. هنايا انا عطينا واحد غنحسب لها تصويرتها، هنا يعطيونا العكس اولا غيعطيونا العكس، يعطيونا مثلا هذا اللي غيخرج هنايا التصويره ديال اكس، حنا غنلقاو الاكس اللي مثلا تصويرته غتكون هي واحد. بحال دابا في هاد لي كيسيون غيقول لنا ديتيرميني كيتسمى لونتيسيدون éventuel ديال من ديال جوج، يعني السابق اللي هو جوج دو بارابور لا فونكسيون f. واخا نجاوبوا على هاد لي كيسيون. نبداو بالسؤال الاولاني، كالكولي ليماج دو f. اول حاجه كنديروا قلنا لا فونكسيون اللي هي f de x égale 3x à la puissance de moins 1. غنجيو اول حاجه قلنا نحسبوا الاف دو واحد، غندير f de 1 égale 3 fois x باش تعوض بواحد à la puissance de moins 1. 3 fois 1 moins 1 c'est 2. Donc l'image de 1 est x par rapport à la fonction f. عاوتاني ندوزو دابا للثاني، نكتبوا لا فراز ديالنا f de x égale 3x à la puissance de moins 1. شنو باغيين هنا نحسبوا l'image ديال la racine de 3. Donc f de racine de 3 égale à 3 fois la racine de 3 à la puissance de moins 1. C'est 3 fois 3, حيت الرacine غيمشي مع الكاري moins 1. 3 fois 3 c'est 9, moins 1 c'est 8. Donc l'image de racine 3 égale à 8 par la fonction f. هذه اللي بغينا نحسبوا l'image. ثانيا الا بغينا نحسبوا لونتيسيدون السابق، ملي كنبغيو نحسبوا السابق هنا شنو كنديروا؟ كنحلوا المعادله. غنشوفوا كيفاش. عندنا اول حاجه لا فونكسيون f de x égale à quoi égale à 3x à la puissance de moins 1. ياك حنا شنو باغيين اننا نحسبوا الاف ديال شي عدد ما عارفينوش حنايا، وخصو يعطيني شنو؟ خصو يجيني هو جوج. اشنو كنديروا؟ بما ان اف دي اكس كتساوي 3 اكس على بويسونس 2 والاف دو اكس كتساوي جوج، دونك هنا كنديروا ان هذه راه كتساوي هذه 3 اكس على بويسونس 2 موان 1 ايكال 2. غنجيبوا هاد جوج لهنا باش تولي لي عندي واحد ليكواسيون دوزيام دوغري بلس 2 ايكال 0. 3x à la puissance 2 plus 1 égale à 0. غنحسبوا دلتا b carré moins 4ac. b carré ما كاينش دونك هو 0. 4 fois a fois c. دونك هي شنو؟ الله وقفي جات سالبه. شنو فيها؟ جي غادي نجيبو هنا جوج غتولي موان 2 ايكال 0. دونك 1 موان 2 دونك 3 x à la puissance 2 هي موان 3 ايكال 0. دونك 3 x à la puissance 2 ايكال 3. x à la puissance 2 هي 3 sur 3 هي 1. يعني x ايكال محتاج ملي نديرو الغاسين سوا x ايكال 1 ou bien x ايكال موان 1. سي بون. يعني انايا الاكس باش نحسب التصويره ديالو ويعطيني جوج، سوا غيكون 1 سوا غيكون موان 1. دونك الاف ديال 1 كتساوي ليا 2 وحتى الاف ديال موان 1 حتى هي كتساوي ليا 2. دونك لونتيسيدون ديال 2 هو ال1 وهو موان 1. ممكن هادشي غير بعد التذكير على لي فونكسيون وداكشي اللي كنا شفنا ديجا قبل.
دابا غندوزو لا دوزيام بارتي اللي هو الدومين دو ديفينيسيون. domaine de définition. مجموعة تعريف de définition. مثلا ملي كناخد انا واحد الفونكسيون وكنبغي نحسب ليها الصوره ديالتها، ماشي كاع الصور ممكن ماشي كاع المتغيرات لي زيكس ممكن يكون عندهم صور على حسب هذيك لا فونكسيون اللي خدامه فيها. بحال دابا مثلا عندي واحد لا فونكسيون اف دو اكس ايغالا لا راسين دو اكس موان 3. ياك انا هنا قلت لك مثلا حسب ليا ليماج الاف دو مثلا 2 الاف ديال جوج، غتجيني هي لا راسين ديال جوج ناقص 3 هي لا راسين دو موان 1. واش كاين لا راسين دو موان 1؟ اصلا حنا كنعرفوا ان داخل الراسين دائما تيكون سوبيريور هو ايغال زيرو، يعني دائما خاصو يكون موجب. دونك بالنسبه لجوج راه ما عندهاش التصويره ديالتها في هاد لا فونكسيون اف دي اكس اللي كتساوي لنا الغاسين ديال اكس موان 3. انا باش غادي نعرف واش هذاك الرقم اللي عطاوني ممكن نحسب له الصوره ديالو ولا ما ممكنش نحسب له الصوره ديالو، هنا كنستعملوا هاد الدومين دو ديفينيسيون. شاك فونكسيون ان دومين دو ديفينيسيون، وكل يعني شكل من هاد الاشكال ديال لي فونكسيون اللي كنا ديجا شفنا كل وحده فيها عندها الدومين دو ديفينيسيون ديالها بوحدها. غنبداو باول وحده اللي هما لي فونكسيون بولينوم. قبل بعدا غندير واحد ديفينيسيون على الدومين دو ديفينيسيون. امتي ديفينيسيون شنو هو هاد الدومين دو ديفينيسيون؟ هو المجموع ديال الاعداد اللي ممكن نحسب ليهم التصويره ديالتهم par une fonction f. يعني pour une fonction f, pour une fonction f donnée, l'ensemble يعني المجموع ديال l'ensemble de tous les nombres، المجموع ديال كاع الاعداد، l'ensemble de tous les nombres غيال المجموع ديال كاع لي نومبر غيال كيون اون ايماج اللي عندهم الصوره ديالتهم، كيون اون ايماج كالكولابل، زعما عندهم ايماج اللي ممكن نحسبها ليه كالكولابل. بحال دابا هنا جوج ما يمكنش نحسب له تصويرته كالكولابل par هاد لا فونكسيون اللي خدامين حنا فيها par cette fonction. هو اللي كنسميوه اي ابلي، كنسميوه دومين اي ابلي لا هنايا اي ابلي l'ensemble de définition او لا domaine de définition، l'ensemble de définition f de définition soit l'ensemble soit كنسميوه domaine de définition de la fonction f وكنرمزوا ليه باياش بالدي و f صغيره هنا زعما كاين الدومين ديال الفونكسيون. سي بون قلنا انه كل داله عندها كيفاش كنصاوبوا لها الدومين دو ديفينيسيون ديالها. نبداو باول فونكسيون اللي هما الفونكسيون بولينوم. الفونكسيون بولينوم اولا نبداو بالفونكسيون بولينوم. une fonction polynôme الدومين دو ديفينيسيون ديالها دائما تيكون هو r، يعني اي نمبر كيف ما كان. بحال دابا مثلا عندي f de x مثلا كتساوي ليا 3x à la puissance 2 moins x plus 1. اي نمبر كيف ما كان غيال كيف ما كان، سواء بالغاسين سواء يكون هذا يكون غاسيونيل زعما جذري، كيف ما كان هذا العدد ياك نحسب ليه التصويره ديالو في ان فونكسيون بولينوم غنلقى الصوره ديالتها. دونك ملي كتكون عندي f est une fonction polynôme est une fonction polynôme donc un réel a toujours une image، يعني اي عدد دونك ان réel اي عدد صحيحي صحيح اي عدد حقيقي a toujours عنده دائما une image
حنا الاعداد الحقيقه باش كنرمزوا الحقيقيه تاعنا باش كنرمزوا لهم باغ. دونك عندي بزاف د الكتابات، ممكن نقول x appartient à r tel que ان الدومين دو ديفينيسيون غيساوي ليا r، ممكن نكتبها بهذا الشكل. او لا ممكن نجي نكتب x appartient à r. حنا كنعرفوا ان r شنو هي بلي زانترفال، هي موال لانفيني حتى البلوس لانفيني، كاع لي نومبر داخلين. دونك غادي غندير دومين دو ديفينيسيون ايكال موال لانفيني بلس لانفيني. سوا كتبتها بهكا سوا كتبتها هكا راها صحيحه. هذه الا كانت عندي اون فونكسيون بولينوم. غنشوفوا الا كانت عندي اون فونكسيون راسيونيل. تيب الثاني اون فونكسيون راسيونيل. شنو الخاصيه اللي عند لي فونكسيون راسيونيل؟ بحال دابا مثلا نكتب لكم قدامكم باش تبان اف د اكس، عندنا x à la puissance 3 sur par exemple 2x moins 4. واخا حنا شنو كنعرفوا على لي فونكسيون راسيونيل؟ انه دائما ملي قرينا البسط المقام عرفنا دائما انه المقام خاصو دائما يكون ديفيرون ا زيرو، عمرك غنلقى 3 sur 0. دونك الشرط الوحيد في هاد الداله ممكن نحسب تصويره اي عدد، لكن بشرط واحد انه هاد المقام خاصو يكون كيخالف ليا زيرو. دونك pour les fonctions de type rationnel, les types ديالهم rationnel, dénumérateur ديالهم l'ensemble de définition et l'ensemble des nombres هما المجموع ديال الأعداد lequel leur dénumérateur est nul. عفوا ماشي nul، non nul، يعني ما خصوش يكون nul، ما خصوش يكون، خصو يكون différent à zéro. nombre pour lesquels le dénumérateur est non nul، يعني ما خصوش يكون كيساوي لنا زيرو. حنا باش يكون المقام كيخالف صفر كيفاش غنصاوبوا هذا الدومين ديفينيسيون؟ غنديرو تيل كو انه هذا هو الدينوميراتور، يعني هو المقام جوج اكس موان 4، هذا هو المقام. شنو قلنا خصو يكون ديفيرون ا زيرو. هادي غنحلوها بحال كوم اون ايكواسيون. دونك 2x ديفيرون ا 4 x ديفيرون ا 4 sur 2، دونك x ديفيرون ا 2. شنو معنيتها انه كاع تو لي نومبر بوسيبل انهم نحسبوا ليهم ليماج ديالهم صوف 2، يعني باستثناء 2، حيت راه قال لك x خاصو يكون ديفيرون ا 2. اي نومبر ممكن تحسب له باستثناء 2. انا باش نكتب الدومين دو ديفينيسيون شنو كندير؟ كاع الاعداد داخلين باستثناء 2. منين كيبداو لنا لي نومبر من موال لانفيني فين غيمشيو حتى ل 2. علاش 2؟ باش خاصنا نخرجوها. عاد غادي ندير اونيون اتحاد مع 2 حتى البلوس لانفيني. شنو معنيتها راه داخلين الاعداد من لانفيني وحنا غاديين حتى غتوصل ل 2 غتخرج. عاوتاني من مور جوج كلهم ممكن نحسبوا لهم الصوره ديالتهم. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون دون فونكسيون راسيونيل. راه ممكن واحد الحاجه قبل ما ندوزو للتيب الثالث، هو ممكن هاد اكس تكون كتخالف لنا بزاف ديال لي نومبر، حيت هنا جاتنا معادله من الدرجه الاولى وكون كانت عندنا اون ايكواسيون ديال دوزيام دوغري غيخرج لنا ديك الساعه غادي نخدموا بدلتا وغيكون عندنا دو سوليسيون. دونك اكس تكون كتخالف واحد لو نومبر و اكس كتخالف واحد لو نومبر، ديك الساعه غادي دومين ديفينيسيون غيتكتب بطريقه اخرى. اخر حاجه اللي هما لي فونكسيون une fonction de type racine carré. بحال دابا مثلا عندي f de x égale شنو؟ la racine de moins 3x plus 6. حنا شنو كنعرفوا على الغاسين؟
كاين عندنا واحد الشرط انه دائما داخل لا غاسين خاصو يكون هذا خاصو يكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني ضروري خاصو يكون قطعا موجب من الزيرو حتى لبليس لانفيني. دونك هنا في الدومين دو ديفينيسيون غنحطوا واحد الشرط pour les fonctions de type racine carrée de type racine carrée, l'ensemble de définitions et l'ensemble est l'ensemble des nombres pour lesquels l'intérieur ديال الرacine خصو يكون strictement positif, pour lesquels l'intérieur de la racine est positif, de la racine est positif. يعني كيفاش غادي نكتبوا هنا الدومين دو ديفينيسيون؟ غنديروا x appartient à r tel que شنو هادشي؟ خاص هادشي اللي داخل الغاسين موان 3x بلس 6 خاصو يكون بوزيتيف يعني خاصو يكون سوبيريور، ممكن يكون ساوي الزيرو حيت عندنا الغاسين دو زيرو هي زيرو، يعني غنديرو supérieur ou égal à 0. يعني دونك غتجينا موان 3x supérieur ou égal à moins 6 ياك. انا باش نحيد من هنا ناقص خاصني نشونجي سامبول، دونك تعطيني هي 3x inférieur ou égal à 6، donc x inférieur ou égal à 6 sur 3، x inférieur 6 sur 3 هي 2. يعني شنو؟ كاع الاعداد اللي بوسيبل نحسب لهم تصاورهم خاصهم يكونوا اصغر من او يساوي جوج، دونك منين غنبداو؟ x appartient à r، منين غنبداو؟ الا قال لك صغر من جوج يعني غنبداو منين؟ غنبداو من موان لانفيني حتى الجوج. بما ان هنا عندي او ايغال دونك غادي تكون داخله، وكون كانت ستريكتومون غنخرج هاد الجوج. يعني هذا هو الدومين دو ديفينيسيون ديالنا. هادشي اللي كاين في لا دومين ديفينيسيون. غنشوفوا اشكال اخرين بحال ما ممكن نلقى فونكسيون راسيونيل او ميم طون هنا كاين الغاسين. في هاد لو كا بحال دابا مثلا تكون عندي مثلا x على بويسونس 3 سور لا راسين دو x موان 4، حنا هذا خاص هادشي يكون يخالف الصفر، هذه هي الحاجه الاولى، خاص 2x موان 4 تخالف الصفر. والحاجه الثانيه خاص انه هاد 2x موان 4 شنو تكون سوبيريور على 0. انا باش نربط هذه وهذه خاصها تكون تخالف صفر وتكون اكبر قطعا من الصفر. انا باش ندمج بيناتهم دونك غندير ان 2x موان 4 سوبيريور ستريكتومون ا 0. ما خصنيش ندخل الزيرو، علاش؟ حيت هذا المقام كامل خصو يخالف لنا الصفر، دونك فغادي نجمعو غتولي لي 2x موان 4 سوبيريور ستريكتومون 0. وغنحل هذه المترجحه عادي وغادي نجبد الاكس ديك الساعات وغادي نشوف لي نومبر اللي بوسيبل نحسب ليهم ليماج ديالهم.